محمد وهبي. مواجهه كما قلت مباراه قويه، فريق الجيش الملكي اللي عاد بتعادل ايجابي. الامكانيات كلها متوفره من اجل تسجيل الغازي الليبي. يتجدد اللقاء من جديد بالكره المغربيه، سبق له واجع يعني عديد. الان بسرعه نقدموا التشكيله ديال الفريقين. فريق الجيش الملكي يدخل بالمجموعه التاليه. المدرجات كوناكري الغيني. بالنسبه للفريق الغيني غيدخل بالمجموعه التاليه رقم 1 للدور المقبل، دور المجموعات. كما ذكرت بان فريق الجيش الملكي فحلي وبنيران غامبيا الهدف الثاني في لقاء الذهاب، ولقاء الاياب كارنيرو اللاعب الانغولي سجل الهدف الاول، ورضا سليم المتواجد على مستوى الاحتياط كان سجل الهدف الثاني في هذه المواجهه. حضور جماهيري كبير كالعاده، جماهير الجيش الملكي حاضره بقوه على مستوى المنافسات الافريقيه. ذكر بان اول فريق مغربي حقق لقب ابطال افريقيا كان 85 امام فريق ازرق من الزئير، وبالتالي الفريق الذي يسعى لتحقيق لقب جديد. ترجع الكره لفائده الفريق الغيني. يوسف الفحلي، تمريره لخالد اجور، خالد فرصه محاوله، فرصه الهدف، فرصه الهدف، فرصه الهدف، تدخل الحارس، فرصة الهدف تضيع من خالد أيتور خان. لاحظوا من جديد كان خطأ على مستوى الدفاع. لاحظوا أيتور خان لو رفع الكرة أعتقد كان هدف محقق، لأن الطريقة باش بغى يوضع الكرة من بين رجلي الحارس ففطن الأمر، والتدخل كان ناجح من طرف سيكو سيلا رغم أنه كان مضايق. لاحظوا كان مضايق من طرف ساليف كوليبالي، لكن خالد أيتور خان تمكن من الوصول للكرة. يستعد لتنفيذ هذا الركنية. نتمنوا استثمار الكرات الثابته. لعبات الكره في القائم الثاني، فرصه راسيه دائما محاوله لكن مشات فوق المرمى لزين الدين الدراك. السينغالي فالو ميندي كيلعب كره في الجهه اليسرى. جمال الشماخ بحث على احمد حمودان. الشماخ انطلاقه المسانده الهجوميه، تمريره ممتازه، فرصه لحمزه خابا. يوسف الفحلي لكن الكره سهله. كره طويله انس باش، خالد ايتور. تدخل قوي على خالد ايتور خان. اعتقد تكون لك ورقه حمراء، بطاقه حمراء بالفعل. تدخل كان قوي. قلت في بدايه اللاعب ماما دي مارا تدخلات ديال اللاعبين الغينيين، فكتلاحظوا تدخل قوي، تدخل صعب يعني. لاحظوا يعني السرعه باش جاي اللاعب. ما عرفتش يعني شنو فكر لاعب ماما ديمارا، خصوصا الكره بعيده كل بعد على منطقه الجزاء. كره في وسط عند اللاعب يوسف الفحلي. كره طويله خالد ايتور خان وضع الكره لانس باش على مستوى الجهه اليمنى. خالد ايتور خان دخول داخل منطقه الجزاء، فرصه محاوله، امكانيه الهدف. حمودان يضيع بعد تدخل ديال الحارس سيكو سيلا، ثم تسديده رابح حريمات. فرصه تضيع على فريق الجيش الملكي. قادوا اللاعب خالد ايتور خان دخول داخل منطقه الجزاء، يمرر حمودان خذ الوقت ديالو الكافي يسدد، لكن الكره كترتطم بالحارس سيكو سيلا وتضيع هذا الفرصه. وهذه المحاوله كان بامكانها تعطي هدف اول لفائده فريق الجيش الملكي. هنا تسديده العميد ايسر انس باش رفع الكره داخل منطقه الجزاء، فرصه ما عرفتش خالد ايتور خان ما لمسش الكره بالراس. كانت محاوله، اعتقد لو مشى الكره بالراس كان بامكان تبعه هدف لفائده فريق الجيش الملكي. مره اخرى نتابع هذه الفرصه وهذه المحاوله. ما عرفتش شنو بغى يعمل خالد ايتور خان. كينفذ عشرة ربيع حريمات لجمال الشماخ على مستوى الجهه اليسرى. الشماخ كيبحث عن امكانيه التمرير، رفع الكره، فرصه حمزه خابا. اللاعبين ديال فريق حوريه الغيني من المناطق ديالهم. مشات الكره في الجهه اليمنى عند يوسف الفحلي بكل هدوء لربيع حريمات ثنائيه. يوسف الفحلي انطلاقه على مستوى الجهه اليمنى، ترفعت الكره داخل منطقه الجزاء. احمد حمودان يسدد، حمزه خابا وتدخل الحارس سيكو. الكره كانت يعني في يد الحارس سيكو سيلا. لاحظوا المتابعه ديال احمد حمودان. لازم تكرار، كل ما كان هناك تكرار الفرص والمحاولات فهذا غيخلي انه اللاعبين والمدافعين ديال فريق حوريه الغيني انه يرتكبوا اخطاء، وبالتالي استثمار هذه الاخطاء. رفعت الكره، فرصه راسيه، هناك ضربه جزاء بالفعل. هناك لمسه يد وضربه جزاء بالفعل لفائده فريق الجيش الملكي. الصوره كانت واضحه واللمسه يد كانت واضحه. يوسف الفحلي رفع الكره
الرأسية ديال خالد عجور خان وتدخل باليد من إيساكا ساماكي. إيساكا ساماكي منع الكرة من الذهاب للمرمى، وبالتالي ضربة جزاء الصافرة ديال الحكم. حريمات غادي ينفذ، حريمات كيوضع الكرة في الشباك. هدف أول لفائدة فريق الجيش الملكي، كيتمكن من افتتاح النتيجة من نقطة الجزاء بواسطة اللاعب والعميد رابح حريمات. تعليقة ممتازة وفرحة كبيرة لجماهير الجيش الملكي. اللاعب والعميد رابح حريمات وضع الكرة في جانبنا في الوقت اللي سيكو سيلا مشى الجهة اليسرى. ممتاز اللاعب ربيع حريمات، طريقة جيدة يضع الكرة في الشباك. فرحة كبيرة للاعبين. كذلك نتابع ردة فعل ديال المدرب البرتغالي الكسندر ميغيل دو سانتوس، لانه هدف غادي يخلي اللاعبين الانديه الحريه هناك في قطر مع المنتخب الوطني المغربي بنفس الشكل وبنفس الطريقه وبنفس اكيد الحماس. هذه فرصه احمد حمودان، فرصه كره مرت جانبا. خالد عجور خان كان بامكانه يوضع الكره في الشباك. الدفع الثاني نتابع مره اخرى احمد حمودان، ثنائيه مع جمال الشماخ. حمودان يمرر، خالد عجور خان وضع عند اللاعب جمال الشماخ. جمال الشماخ امامه مساحه بامكانه ينطلق. جمال الشماخ مشى بالكره، لاحظوا السرعه ديال جمال الشماخ. تمريره ممتازه عند حمزه خابه. حمزه خابه داخل منطقه الجزاء يمرر دائما احمد حمودان. حمودان شو يعمل حمودان؟ مراوغه ممتازه وتدخل دفاعي لكي بعد الكره في المكان المناسب. لاحظوا المراوغه ممتازه. كان تألق العديد من اللاعبين. هذه فرصه محاوله يوسف الفحلي وتدخل حارس سيكو سيلا. الكره كان في اتجاهها للمرمى. محاوله ممتازه لفائده فريق الجيش الملكي. لاحظوا زين الدين عبد الراكي مر عند يوسف الفحلي، مشات الكره. لاحظوا كان بامكانه غلط الحارس سيكو سيلا الذي يتدخل. تمريره لخالد عجور خان. ربيع حريمات، جمال الشماخ، تمريره داخل منطقه الجزاء. تدخل مشات الكره لاحمد حمودان، تسديده وتدخل حارس سيكو سيلا. فرصه ومحاوله لفائده فريق الجيش الملكي. احمد حمودان سيكو سيلا استحضر كل امكانياته من اجل ابعاد هذا الكره. لاحظوا لانه كان كذلك كانت الراسيه ديال اللاعب والمدافع صاليف كوليبالي. اهلي حضور كان قوي للكره المغربيه في هذه المنافسات الافريقيه. فرصه محاوله، خالد عجور خان ما تمكنش من التسديد على المرمى دائما لفائده فريق الجيش الملكي. حمودان، تمريره عند حمزه خابه تمكن من المراوغه. خالد عجور خان وضع الكره امام زين الدين دراك. تدخل الحارس سيكو سيلا. المحاوله في الوقت هناك تغيير قادم. نتابع هذا التسديده القويه لزين الدين الدراك وتدخل الحارس سيكو على مستوى الجهه يسرى من المرمى. الحارس احمد رضا التقنوتي. داخل منطقه الجزاء. تدخل الدفاع. الكره خطيره، الكره خطيره. اسماعيل كاميرا حذاري من هذه الكرات. لاحظوا التسديده ما مشاش بعيد على القائمه الثانيه لمساحات الملعب عند جمال الشماخ ليوسف الفحلي. فرصه ومحاوله في فريق الجيش الملكي. تمريره بنيران صديقه من الجهه اليسرى. بالتمرير في اللاعب يوسف الفحلي رفع الراس ديالو، بحث على محسن بوريكا في الوقت اللي ابراهيم كابا حاول انه يبعد الكره، فوضع الكره في الشباك بهذا الشكل وبهذه الطريقه. يعني الاخطاء وارده خصوصا لما تكون يعني فرص محاولات مسترسله. فقلت بان الاخطاء هي اللي بامكانها تعطينا اكيد اهداف. بالتالي ابراهيم كابا يضع الكره في الشباك بهذا الشكل وكأنه مهاجم يودع كرة في الشباك. رابح حريمات خلق عالية. بالامس تابعنا التأهل المستحق والتأهل القوي لفريق الوداد امام فريق عشانتي كوتوكو الغاني بعدما كان تصر فريق الوداد ذهابا 1-0، فتمكن من الفوز بحصة كبيرة. 5 ديال الاهداف للا شيء، 5 اهداف مقابل هدف واحد، هدف سامبا. لكن الحصه اكيد كانت مهمه. اهداف نوري وعزيزكي ولاعب لونش من ضربه جزاء واسامه الزبراوي وكذلك بوشواري، كلهم اللي وقعوا اهداف لفريق الوداد. وكذلك حكم يشهر البطاقه لزين الدين الدراك وكذلك للاعب امادو جيبو اللي عنده انذار ما يعني البطاقه الحمراء. امادو جيبو ورقه حمراء ثانيه. نتابع هذا التدخل. التدخل طرف لاعب امادو تجيبو. الحكم شاف هنا كان هناك ردة فعل ديال زين الدين الدراك. سيلعب وسيواصل المباراة ب9 لاعبين.
بعد حالة طرد ثانية على بعد تقريبا أقل من 10 ديال الدقائق على نهاية الوقت الأصلي لهذه الجولة الثانية والمباراة. نتابع هذا الحضور، نتابع هذا الأجواء الحماسية والأجواء المثالية في منافسات إفريقية. تدخل نيات الحسنة، إذا كنتابعوا التدخل كان قوي، لاحظوا وحتى بالرجل، يعني أعتقد بأن حتى دابا كان مروان الوادي كنلعبوا الدقيقة الأخيرة في انتظار التعرف على الوقت بدل الضائع لهذه الجولة الثانية والمباراة. دي فرصة محاولة ممتازة، جمال الشماخ هدف ولا أجمل ولا أروع لجمال الشماخ، طريقة ممتازة، تسديدة قوية لا تصد ولا ترد. سيكو سيلا فقط يعني تبع الكرة والكرة تستقر في الشباك. فرحة كبيرة للجماهير، أعتقد أنه غادي يكون يعني مسك الختام بهدف يمكن نعتبروه من أفضل الأهداف اللي تسجلت في هذه الأدوار التمهيدية. هدف جمال الشماخ غادي نتابعوه اكيد من عديد الزوايا. رجعت كره من مروان الوادي، ربيع حريمات لجمال الشماخ، مازال ما نقص بهذه التسديده بهذه القوه بهذه الدقه على مستوى التسديد، يضع الكره في الشباك. هدف ثالث لفائده فريق الجيش الملكي، واعتقد بان لجماليه الهدف، لروعه ديال الهدف، لمتعه العين نتابع هذا الهدف. جميل جمال الشماخ يعني معروف بالتسديدات القويه، هدف اللي كيجي في الانفاس الاخيره يهدي تاهل لفريق الجيش الملكي لدور المجموعات لدوري ابطال افريقيا. فرصه ومحاوله تمريره، فرصه، امكانيه هدف رابع، كانت امكانيه هدف رابع، تدخل الدفاع لكي بعد الكره، والحكم يعلن على نهايه المباراه بانتصار وتأهل فريق الجيش الملكي للدور المقبل دور المجموعات. انتصار بثلاث اهداف مقابل لا شيء، هدف كل من ربيع حريمات من نقطه الجزاء، ابراهيم كابا ضد المرمى ديالو وجمال الشماخ في الانفاس الاخيره من المواجهه. بالتالي نهنئ الجيش الملكي بهذا العطاء، نهنئ اللاعبين بهذا المستوى اللي قدموه خلال هذا المباراه، وتأهل لفريق الجيش الملكي لدور المجموعات. ان شاء الله حظ اوفر من اجل الذهاب بعيدا في هذه المنافسات الافريقيه. بهذا الصور، بهذا الفرحه ديال اللاعبين وجماهير الجيش الملكي، اودعكم. هذا هشام فرج يحييكم، القاكم في مناسبه قادمه بحول الله، الى اللقاء.